جا خلينا نلبس ونطقم. كيفك؟ هلا هلا ابو الكاج. ايش هالمنظر لابسه انت كمان؟ لك هلا ايش بدك بالحكي؟ وين البناية اللي قالت لك عليها؟ طلع انت ونازل على ايدك اليسار. انت وطالع ولا انت ونازل؟ انت وطالع ولا انت ونازل؟ ما بعرف، اطلع على ايدك اليسار، خلص امشي على ايدك اليسار. هن هيك. وين في يا احمد؟ انا رح احنا الوجهات. ما بتعرف تمشي اخي؟ يا زلمة قلت لي اولاد عيلة، طلع البيت معفن قبلنا. كون عم زبطوه هني هلا، مستحيل البيت هيك على حاله. اهلين ابني، اهلين، الله يخلينا اياك. اهلين عمي، الله يسعدك على راسي والله. اول شيء بتمنى تقبل بوكيت الله هالورد مني. يسعدك ويخلي لي اياك. الله يخلينا اياك يا رب، حبيب قلبي. ايه ابني، انت شفتها اكيد مو؟ ايه اكيد اكيد، انا شفتها وعاشرتها وعشنا ايام حلوة يعني، بس بشرفي وينك عليها جوز يا ما زبط زبط. ايه وهيك والله يا عمي. بس شوف، انا زلمة بقلبني ضميري يعني، فيها عذر هي. انا قبلانه بعذرها، معلش، انا قبلانه بعذرها كيف ما كانت، انا قبلانه. حلو، بما انك قبلانه بعذرها وكل شيء حلو، توكلنا على الله معناتها. بس سؤال، هلا انت بدك تأجرها بالنهار ولا تأجرها شهري؟ نعم. شلون يعني شهري ولا يومي؟ يعني بدك تأجرها بالنهار ولا شهري؟ عمي انت هيك موضوع عادي عندك؟ ايه لكن انا ابن مصلحة، ابن عن جد بهذا الشيء، روحي. ابن مصلحة عم بقول لك، شلون يعني ابن مصلحة؟ بدك في الصغيرة، وفي الصغيرة لسه، الصغيرة هديك إلها زبون وراكب عليها زبون وكتير أوضاعها حلوة. نأجرها كمان؟ بدها تأجر الصغيرة كمان؟ أنت طول واحد مقورن. عمين عم تقول قراني وياك؟ ايش بقى؟ أنا عم بحكي على البيت. هنا أنت عم تحكي، جايبني على بيت لت... أنت عم تحكي على البيت بدها تأجره؟ مش يعني مو بيت سنة هون. قوم طلع برا لك. طب ماشي، لا تواخذنا معلم، اعطيني بس، اعطينا بوكيت الورد، امشي.